العميد الإداري ميشيل أبو سرحال رئيس الطبابة العسكرية. حضرة العميد، أول شيء أهلا وسهلا فيك ببرنامج الجندة. بدنا نعرف لكل المستمعين شو هي الطبابة العسكرية. الطبابة العسكرية لها دور مميز عن باقي جهات الضامنة. هي جهة ضامنة لتأمين الاستشفاء والعلاج لكل العسكريين وعائلاتهم والموظفين المدنيين وعائلاتهم بالخدمة الفعلية وبالتقاعد. بيميز الطبابة العسكرية كجهة ضامنة عن بقية الجهات الضامنة هي انه تلعب دورين. اول دور بتأمن الخدمات الطبية من تلقاء نفسها من خلال المستشفى العسكري، المعاينات الخارجية، المختبرات، طبابة الأسنان، الصيدلية العسكرية المركزية. وفي حال هالخدمات هيدي مش قادرين نأمنها من حولوا على المستشفيات، يعني منشتري الخدمات الاستشفائية. حضرة العميد، من شو بتتألف الطبابة العسكرية؟ شو الوحدات الطبية التابعة لها؟ الطبابة العسكرية المركزية هي على حسب الأورجانيجرام هيدا. في رئيس الطبابة بساعده مساعد وأمين سر عام، في قسم أمن وتوجيه، في قسم تقليل، وبيرتبط برئيس الطبابة معاون إداري ومعاون تقني. نحن كمستشفى عسكري عنا 65 دخل، وكمعاينات خارجية مطرحنا كتير ضيق، ما بيستوعب 350 ألف مضمون كطبابة مركزية أو كطبابات مناطق. من الطبيعي إنه أكترية العالم بيتحكموا برا، وإذا حدا بده دخول منحوله لعند الحكيم اللي عم بيعالجه بالمستشفى اللي بيعالج فيها الحكيم. تقريبا نسبة التحويل لبرا حوالي 80% من الحالات الاستشفائية، و20% تقريبا ضمن المستشفى العسكري حسب قدرتنا على استيعاب المرضى. نحن بنعمل كل العمليات الجراحية باستثناء جراحة القلب المفتوح والشرايين، قسم الأطفال جراحة الأطفال معنا لأنه ما في لوكال، جراحة أورام الدماغ، جراحة الكبد زرع الكبد، الولادات، هودي بدهم لوكال مخصص لهم ومع مصحات. هذا بكل أسف نحن اللوكال مش متوفر يعني، بس الخبرة والكفاءة كله موجود يعني. ونحن أول ناس سباقين باعتماد التقنيات الطبية المتطورة والعلاجات المتطورة. نحن خلال سنة 2016 متعاقدين مع حوالي 140 مستشفى و40 مركز طبي وحوالي 75 مختبر موجودين ومنتشرين على كل الأراضي اللبنانية. كل مستشفى حسب تعاطي مع المرضى بتم التجديد أو عدم التجديد. أي مستشفى بتغلط مع أي مريض يتم فسخ الاتفاق فورا، والحمد لله علاقات مع المستشفيات ممتازة، ما في مريض جيش عم ينرفض، كله عم يستقبلوه، كلهم بيهتموا فيه وبيعالجوه. الحالات اللي بتنتدب للمعالجة بالخارج هي الحالات اللي مش موجودة بلبنان، مش بس بالمستشفى العسكري، مثل عمليات زرع الكبد. ما في ولا مستشفى بلبنان عنده عملية زرع كبد، لأنه كلفة تجهيز هالوحدة الطبية بتكلفك أكتر ما عندك مرضى على الأراضي اللبنانية. فكل عمل طبي غير متوفر بلبنان نحن بناخذ الموافقات الإيادية وبنتدبه للمعالجة بالخارج، وكله 100% على نفقة الجيش. على صعيد التجهيزات الطبية نحن على طول في عنا تحديث للتجهيزات الطبية من خلال الآلات الحديثة، من خلال التقنيات الحديثة. عنا مختبر للكاتلاب تميل قلب، كان أول مختبر بلبنان وأحدث مختبر بلبنان بيعمل تميل للقلب من خلال الإيد مش من خلال الساق بالرجل. بالنسبة للمشاريع المستقبلية للطبابة هي تحديث التجهيزات الطبية، تحقيق أرقام، في مشروع نتعاقد مع مراقبين طبيين، نحط بكل مستشفى متعاقد نحن وياه مراقب طبي حتى يراقب الوضع الإداري والسريري للمريض اللي بفوت لعنده.